أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. علمنا ما جهلنا ذكرنا ما نسينا وأحسن ختامنا يا رب العالمين. تقبل منا القليل واعف عنا الكثير ولا تؤاخذنا بالتقصير إنك على كل شيء قدير. إنك نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. أحبتي ወንድሞች እህቶች በያላችሁበት ሆናችሁ ይሄንን ትምህርት የምትከታተሉ ዛሬም እንደተለመደው العشر الأخير የመጨረሻው 3 ጁዝኦች ተፍሲር ፕሮግራም ላይ ነን ያለነው። ዛሬ የምንማረው ከሱረቱ الصف ከ6ኛው አንቀጽ አንስተን እስከ 14ኛው አንቀጽ ላይ ያሉትን ነው የምናየውና ሁላችሁም ቁርአን ይዛችሁ ተከታተሉ። ገጹ 552ኛው ገጽ ላይ بمصحف مجمع ملك فهد منشاو 6ኛው አንቀጽ الله سبحانه وتعالى عيسى من እንዳሉ ያስተዋወሰበትን አንቀጽ ነው የምናገኘው። أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل عيسى يا مريم لج عيسى يا مريم لج ليعقوب لجوج يا بني إسرائيل لجوج يا بني إسرائيل يا إسرائيل لجوج إسرائيل هو يعقوب يا أبناء يعقوب مالتنا يا بني إسرائيل يا يعقوب لجوج هوي إني رسول الله إليكم إني ودنانت يتلاكو يا الله ملك تنيانين يالو من يعقوب من عيسى لمن نميلوت لبيت سوتشاتشو لمن لا أبناء يعقوب أبناء إسرائيل يا إسرائيل لجوج يا يعقوب لجوج مالت إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة كان يبفيت ينبرون كهالانو من لونيا كان يبفيت أهون إني كممتعت يبفيت ينبرون توراة يارقاقت كسوهن بتوراة لا يتسطون إسلاماوي تمهرت
አረጋግጬ ነው የመጣሁት ነው የሚሉት ዒሳ ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد كان يهالا يميمت عدمو نبي على بي السن لما يما بسر سهون سمو هلو سايكر سمو مانو أحمد ميبال أحمد مسكنو فلما جاءهم بالبينات عيسى بزي ملكو ማስረጃ ሲያመጡላቸው ተውራትንም ማረጋጋጭ መሆናቸውን ወደፊት የሚመጣውንም ነብይ መሐመድን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም አብሳሪ መሆናቸውን ማረጋጋጫ ይዘው ሲመጡ قالوا هذا سحر مبين አንተ ያመጣኸው ግልጽ ድግምት ነው አሏቸው ለዒሳ ይሄ فلما جاء يجاء فاعل عيسى ከሆነ ማለት ነው ሌሎች ሙፈሲሮች ደግሞ አይደለም አሉ فلما جاءهم محمد صلى الله عليه وسلم عيسى እንደዚህ ብለው ነግረዋቸው محمد የሚባል ስሙ አህመድ የሚባል ነብይ ይመጣል ብለው ስለ ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ነግረዋቸው ይያሉ فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين ይሄማ የለየለት እንቆላ ነው አሏቸው واذكر أيها الرسول حين قال عيسى بن مريم عليه السلام يا بني إسرائيل إني رسول الله بعثني إليكم مصدقا لما نزل قبلي من التوراة فلست ببدع عدس نبي عدل لهم كذب فيتم موسى توراة أمتتوا استمروا إن يم إنجيل نجي متاهوت ያንኑ ተከትየ ነው ከኔም በኋላ የሚመጣ አለ ብለው ነው የተናገሩት ነው ከዚያ በኋላ مبشرا برسول يجي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم عيسى بالمعجزات على ودع عيسى ده يفسره تفسير ግን فلما جاءهم محمد صلى الله عليه وسلم የዚያን ጊዜ የዒሳ ሰዎች ይሆናል فلما جاءهم ማለት እነዚህ በኒ እስራኤሎች ይሆናል ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام بالله لا وشتن كميكتف وده إسلام يتترى السجن بالله لا وشت كميكتف يبلته ظالم يتهلى ما في أظلم سود الله اندي جبا وده جنة اندي جبا وده سلام اندي متى وده إسلام اندي متى يترهاو ميواش ميبدل مياتفات كس يبلته ظالم يلم والله الله لا يهدي القوم الظالمين الله سبحانه وتعالى موقس አይደለም አንተ ጥሪ ሲደረግልህም ቢብለህ ነው እንጂ አንተ ما ተጠርተሃል والله يدعو الى دار السلام والله يدعو الى الجنه والمغفره ግን አንተም ቢካልክ ምን ይደረጋል እና ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا يلم لا احد أشد ظلما ممن اختلق على الله الكذب لا الله أقر له الله لجال له الله مستال له الله ردات له يالا كمي كطف يبلته واشونا ظالم ما نال وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين قفنيا سوتشين الله لا يطرون قر أيوفق أتشوم يريدون ካፊሮቹ ያስባሉ እነዚህ ዲን الاسلام ሲጠሩም በሚሉት ዛሊሞቹ ያስባሉ ምን ብለው ليطفئوا نور الله يا الله النور يا الله برهان ማጥፋት ነው የሚፈልጉት نور الله هو الاسلام الله نور السماوات والارض الله سبحانه وتعالى الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والشيطان والكافرون أولياءهم الشيطان يخرجوهم من النور إلى الظلمات من على الله يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم بافاتشو فبلو ليعطفوا عند كراز فبلو عند أمبول ብለው የሚያጠፉት መስሏቸው ሊያጠፉ ይፈልጋሉ ወይም ቢአፍዋሂም ማለት በተንኮላቸው በመናገር በማይረባ ስም በማጥፋት የተለያዩ ነገሮችን አው
ኩራዝ በመብራት እንደሚጠፋ አይነት መሰለው እንጂ በአፋቸው በተለያየ በማስፈራራት በማስደንገጥ በማሸማቀቅ ስም በማጥፋት በመወንጀል ሊያጠፉ ይፈልጋሉ يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله الله متم نوره ولو كره الكافرون الله دين يملل برهانون يدرس لهلم يتألا بتألا ولو كره المشركون ولو كره الكافرون ليظهره على الدين كله الله سبحانه وتعالى دين يبلاي ما درجو يفهم أوطاته عيكرم ولو كره المشركون هو الذي أرسل رسوله الله مالت يانا ونانو ملكتنيا ونيلاك بالهدى بكأننا ومنقل بكأننا من مريا بالهدى ودين الحق بتككلنيا هايمانوت بتككلنيا أمنت ليظهره على الدين كله علو بمبالو هايمانوتوች ሰው ሰራሽ ሃይማኖቶች ሁሉ ላይ ይፋል ያደርገው ምክንያቱም ከሰማይ የወረደ ሃይማኖት እሱ ብቻ ስለሆነ ليظهره على الدين كله لأنه هو الدين الوحيد ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلا يقبل منه في الآخرة من الخاسرين إن الدين عند الله الإسلام تككلنيا ሃይማኖት إسلام ብቻ ነው كإسلام ليلا مرج يلم كإسلام ليلا ሃይማኖት አለ ብሎ የሚፈልግ ዳክሮ ነው የሚቀረው አያገኝም የት ይገኛል إن الدين عند الله الإسلام الدين الحق هو الإسلام دين الأنبياء دين إبراهيم دين موسى دين عيسى دين محمد دين أبينا آدم إبراهيم يقول لأبنائه ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ሁሉም ሰው ሊቀበለው የሚገባው ትክክለኛው ብቸኛው ሃይማኖት እሱ ብቻ ስለሆነ ነው ይላል ያ ايها الذين امنوا እናንተ በትክክል ያመናችሁ ሰዎች ሆይ هل ادلكم على تجاره تنجيكم من عذاب اليم ከከባድ ቅጣት ከሚያመው ቅጣት ነፃ ልታወጣችሁ የምትችልን ንግድ አልነግራችሁምን እኔም አንተም ይሄ ጥሪ ቢመጣልን ምንድነው የምንለው አረ ንገረን አረ የትኛው ነው አሳየን ነው የምንለው تنجيكم من عذاب أليم نقد يا من يتاجر مع الله اسمع قول الله سبحانه وتعالى كالله قارا نقد يجمرك كله يهو የሚያዋጣው ንግድ ልንገራችሁ ያለ ነው አላህ አንዱ ምንድነው تؤمنون بالله ورسوله بالله سبحانه وتعالى إلها بأملكوت بتشنيا مهونون بالله مامن ورسوله رسولا بملكتنيا ودمو نبينة مكبل وتجاهدون في سبيل الله بالله دين لا يدقمو متاقل يا إسلام تلاتوش دين سياساددوت مقبيا موجع سياسادتوت أنتم تاقل تكلاكل بمنه بأموالكم بجنزباتكم وأنفسكم براساتكم هوت مسوات مكفل የሚያስፈልግ ይሆን እንደሆነ ህይወት መስዋዕት ተከፍላላ ገንዘብ ኪስ እንዴት ይቀራል ዲን እየተነካ ምን ያረግልሃል ህንጻ ምን ያረግልሃል መኪና ምን ያረግልሃል ዲንህ እየተመታ ዲንህ እየጠፋ هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم عندنا تؤمنون بالله ولتنيا تؤمنون برسول الله صوستنيا تجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم كاس فلاقي هنا كتجني مالك ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إمي جباتشو كهنا متوقو كهنا ينجر بتأم يا مارنا يسمر نجر سلهنا بتأم ترون نجرنا النذي نجروش ناتشو تلك نتاتشو هنم ليستبقوا الله شو كبراتشو هنم ليستبقوا الله شو يمشلوتهم إن كنتم تعلمون متوقو كهنا أقامنا وجين نجروش ليتاتشو متوقو كهنا شو يهنا إلى الله سبحانه وتعالى يغفر لكم ذنوبكم إن تفعلوا هذه الأشياء النذي كذب لا يتتكسوت النجروش كسراتشو الله يمر الله شو هال وانجلاتشون
ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار الله سبحانه وتعالى كسروا ونزوج يمفسباتشو ونزوج يمار ونز يوتت ونز يتأج ونز يوها ونز يمفسبات جنة وسط ياسقباتشوها ليلاو دمو ومساكن طيبة يميامروا منواريا وچم لا ياسقباتشوها في جنات عدن بزنت على منواريا جنة وسط ذلك الفوز العظيم ذلك ይሄ ተግባር الفوز العظيم ታላቅ እድለኝነት ማለት ይሄ ነው ይሄንን ማግኘት ነው ይላል አላህ واخرى تحبونها ሌላም ደስ የምትላችሁ የምትወዷት ነገር ታገኛላችሁ نصر من الله ከአላህ የመጣን ድል ከአላህ የሆነ ድል እናንተ ይመጣል وفتح قريب ቅርብ ደግሞ ለሙስሊሞቹ መቆጣጠርን إن شاء الله فتح مكة ነው ብለዋል تفسيره بزيا غزي فتح قريب مكان مقطعطرنو هو فتح قريب متاكو إن فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر وبشر المؤمنين أمانيوچن أبصر يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تبلغ لتزرط لك النسون أبصراچو ይሄንን የሚሰሩ ሰዎች ናቸውና ለማለት ነው يا أيها الذين آمنوا إن أنت بأ الله سبحانه وتعالى عند النت بنبي ملكتين النت يأمناتشو كله كونوا هنو أنصار الله يا الله رداتوچونو بيالاتشو بت كما قال عيسى بن مريم يا مريم لجن داله هلو بل أنتم للحواريين لحواريات داله لتماريوچون داله من أنصاري إلى الله ودا الله ما أنه مردين بلو عيسى طياك أدرقه قال الحواريون نحن أنصار الله إن يلن لا الله رداتوش إن يلن ودا الله بمتادرقه وطرت دعوة أبرن إنيام من نتقرى لنا نلفع لنا له فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة عيسى عندي بلو تتراتشو بهلا حواريات أن يا الله رداتوش علن بلو بيقبلهم بني إسرائيل وشكن له لتسنتقوا فآمن الطائفة أن يوبدن كيسا غارا آمنوا قتلوا كساتشو غارا تمرتاتشو قتلوا آمنوا وكفرت طائفة أخرى ليلايتو دم وبفي السمال فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم بس براساتشو ጦርነት ከፈቱ እኛና ሐቅ እኛ ጋር ነው ሐቅ ያለው እኛ ጋር ነው ሐቅ ያለው በጣም ከፍተኛ ረብሻ ተፈጠረ الله يقول أيدنا الذين آمنوا على عدوهم ያመኑትን ሰዎች በጠላቶቻቸው ላይ ደገፍናቸው ረዳናቸውና ተሳካላቸው فأصبحوا ظاهرين يفاوطوا አሸናፊ ሆኑ ይለናል الله سبحانه وتعالى ومن ربح هذه التجارة خصلة أخرى تحبونها وهي عاجلة في الدنيا النزي النجروج كارجاتشو بالله كامناتشو ملكتنياو كامناتشو كذي أسفل لاي كهونه بدين لديناتشو ستلو جنزباتشو هنم هيوتاتشو نمسوات ككفلاتشو تلقوا عندنياو وانجلاتشو يمارال جنتي أسقباتشو هل ጥሩ ኑሮ ያኖራችኋል ጥሩ ህይወት ትኖራላችሁ ደሃ እንኳን ብትሆኑ የተረጋጋ ኑሮ ትኖራላችሁ መሳኪነ طيبة ማለት የግድ የዱንያ የአኺራ ብቻ አይደለም حتى في الدنيا ጥሩ ኑሮ ትኖራላችሁ ان شاء الله في جنات عدن ዋናው ነው وعد الله الذين آمنوا منكم من الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا اندالو مالك እነዚህ አንቀጾች ከ6 እስከ 14 ያሉ አንቀጾች አንደኛው የሚያስተምረን ከኛ በፊት ከሙሐመድ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም በፊት የመጡት ነብያቶች በነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ያበሰሩ የነበሩ እንደነበሩ ያመለክተናል
لمن ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد توراة من دزيو بشارة له سلازي نبي عليه الصلاة والسلام عديس نجاري زي ما تو يالتلمد يالتاوق زنبلو نجار سايهون كنبياتوش غارا تيايزو يمጣ መልእክት መሆኑን ነው የሚያመለክተው ሁለተኛው ዲኑን አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ተምኪን ማድረጉ ማመቻቸቱ የማይቀር ነው የተለመደ ነው يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره الله نور المملات أيكرم ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا ሁለተኛው በአላህ Subhanahu Wa Ta'ala ማመንና በአላህ ዲን ላይ መታገል ለጀነት መግባት ምክንያቶች ከሚባሉት ዋናዎቹ ናቸው هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم من النار من جهنم አራተኛው አንድ ሙእሚን ከአላህ Subhanahu Wa Ta'ala የሚያገኘው منه ما هو عاجل منه ما هو آجل عندندو بزي بدنيا يميهون نقرم مالا نصر من الله وفتح قريب لمثالي وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب يالو أنت بدي بدنيا لايكو نو شال يالو نقروتشن ستاي انكوان دس الهال انكوان إسلام أببو إسلام تساكتولت إسلام بيبوتاو ندلبو ياستمارا ستايو نصر من الله وفتح قريب منه ما هو عاجل هون يميهون عاجل في الدنيا ومنه ما هو عاجل في الآخرة يميهون على السمن دنو يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم سلازي النزيهين الدنوج كالله سبحانه وتعالى زند لما قنيت شرط بطعام قلالو الإيمان بالله الإيمان برسول الله وبذل المال والنفس من أجل هذا الدين النزيهين كادرك بقى كذي يبلت أمني فلقال كانت أنت لمثالي أنت تأمنهل أميام نسوة ستاستمر لتستمربت يمتشلو مسجد متستمربت تمرت بيت አስተማሪው በምንድነው የምታገኘው ይሄንን ታመቻችሁ ምትለው በገንዘብ አይደል ይሄንን በገንዘብ ከሰጠህ እኮ ነው ከአላህ Subhanahu Wa Ta'ala ዘንዳ ይሄ ነገር የሚገኘው ነው أسأل الله ربي بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون حسنه إنه نعم المولى ونعم المجيب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته